وفتنو أي تطلقوهم محزحت له كأيدولي زعت متصيد لي لولو معت يوم وهو بتعمل قرم نشتي حفتها بمتاك الكم لجلس سلامات كوران تقاتات الشانالي بيتسب كميل لهم لي كم تانا سلام صبوا لله سلامكم بزحسنا ترفي للي بيتسو ليكم لايك سبسكرايب مقار بيتسو كنو نتسوعكم ما يفلين كورات حواتي بابزحات كتاتلني سبسكرايب ليقوركم همنا بليس سبسكرايب قورو حنت سبسكرايب ناتكي لأي عباي نقريا حنت سبسكرايب ناتكا لأي عباي نقريانا سلازي بليس سبسكرايب ليقوركم تملكو سنحواتي سبسكرايب قورو ناتاتكم حنت سبسكرايب لأي عباي نقريانا كافت حزل اللي هو بزح نقر سريحة بزح نقر كسرح نايب بنايو علي بزح نقر نخسرح تنكار حيلي برتع عيل خونننا بليك سبسكرايب نيقوركم تكاتاتلنا حواتي سبسكرايب قور مبرتعهم بتعمل اللي بزيكهم من اللي سرح نقر يلي بزيكهم من يمكن كأساس ويكا كسرح سلاليكل بليس سبسكرايب ليقوركم تكاتاتلنا حواتي بقنعنا سبسكرايب قورني أنا أفسدت له هو حفتكم ينا بتعم تشكر إيه لشرحه فيديو جن يو عم ميديا معلي أونلاين معلي زي ترفن متى اللي يسرح له سلال المسرح مالتيو مبرتاهم يدلين له مالتي من هذا عرب للخن حواتي هم يقرنا ساعات لي ونام هنا هم يقرنا فيديو خم نسرح يو تردو يخن تفولت يخننا بليس موزحتي أخاص خاطر سلا تكاتتلاني بليس سبسكرايب يقولكم تكاتتلنا حواتي سبسكرايب قورو نايلو ما اعتمدوا كعا كم ترى استرهم مالتي بزعلي لنا أليكس بيتي كمون لزقاج هو فيديو له بديك عشان عم ترشيد خطاتلو إن قدمي نايلي لنا أليكس بيتي لفتو لزقاج هو فيديو قبلكم صنحتكم سايهن كرات حواتي كاباكم زبلتو سبات كترخبو خلكم تحقسكم كتقبلوهم كتكلوا عليكم بتمرت خبلتوكم خلو بنابرا خبلتوكم خلو وي بهيوت منبر خبلتوكم خلو حرايلكم تصنيلكم اندا سمعكم هيوتكم نمقيار فتنو انبر اذا سبلتني ويزي اتبلتني كاوم تفلطو خونكم اي تقربوا اتداي تفلطو نختفلطو تصعرو مسኦም اي تودادرو اتناتهم فلطت كتكسمو اتناتهم فلطت كتقبلوا وفتنو اي تصلقوهم فتاوهم كم زي عين السبات اندحر تخدو تخلكم اتمنقدناتهم ريقهم هيوتكم كقيري حتتو ازي خمس تقبركوس انتي حايش انتي تحسب انتي تقبرلا انتي تمرتكم روكم كلو حرايلكم تقبلوا اذا ناخم كتقمكم مغنياتو دبلت سب እግዚአብሔር ምጻልኩም ንختمهارو انا خو ما يزغبر كاباي زبلت سب كمጽخلو خابت سب كمغير مهار كمغير مسو انتي غيرلو وين انتي غيرالا كمغير اندا حتتكو بطعمي دفوتو كاباي زبلت سب كل زبلت انا سب قرب يدل اسخاتكم كاباكم زبلت سب كمጽخلو حريلكم تقبلكم نفس متحت كلكم يبنو تدي تفلطو كتفلطو تزي تمهاركم وختمهارو صعرو حراي بطعمي دفوتكم طعمي زخبركم تبارك ما قلت غبرلكم امين امين احنا ون بتعمي نفوتيك انا العرسي مالتي بتعمي فوتيكي مالت عرس امنتا قرنتا بتعمي عجوزنا ما بتعمي نفوتيا بونت مريم بحق اسي لفت لزجاج هو ناي بيتي فيديو لو قبلكم حيرنا نسمعيه محزخ ايتموتشيني تتقبر اخيا حفتخ ايتموتشيني تتقبر اخيا دك نسي حواتي ود تبعتي دلي تمني زسانا نجر كل جزي لمن نشاوي لعتي حدا جزي لما ينخلفوتي كن عخن حافل بلك لما سلكن حافتخن محزخن مش بعد جزخن خوينكن اي تحميا ويكا اي فوتون محزخ كلكتل اي تتحقوس شي تسل الخونه تصليوا تاك قبر تعزيوا تاك قبر ايوا سو اي سريحو نقوتي لو سرحي كسر حاله وجزي ولا أمانكم اسمه حزاخل الخوانة نجارسي كنت متقيا على المسلوة نجاري لينا بأوزحات أودتي عركت اللوكي محزحت اللوكي أيدولي زعرك خزام حزاخي أنا تسألي على بوزحات متسيدلي لولو معتي يوم مريم أنا سلال الرئينا مالت استخدي حرب بعرس التأمام من قينكي بزح عرفت بحث محزاون لو يكون من قد الوسدان يوعنا بو انت ندحرد عليه يكون قينو لمنتاي الكمطيا أدلاقي قداسيو لمنتاي تايسل الخونات اللي استخاخل نقرتها لي سيستخاخل انبر بقى مزام حزاخي كري ايد اللي لابقتا كي تمتص مزام حمزة أخل محزاخي كري اكي زين هاي بزحات ودات انتنيو يولو يوم بتخكل مالتي أنا سلال الرئية
نستي حبرنا نسمع يا البيت أمانكم مس محازاخ لك ركب وي محازاخ سبيسيفيك فلوس كسأل عن فوتانس أمن تاي ميزان أو علوا بوشتو دالي تمنيو وي تأيق واتش ديلات الله وي تمني تسفى قريت الله مالتي إمناني حدثخن شو محازاخن شو محواتخن شو بيتسبخن مسبقايخن أي تعللا زي بزح جزء ميتي قلي فيديو صريحية بوك هاو حالفو قل محازا خيت متشيني كيت متقزع حفت خيت متشيني قال أولا دالي تمنيو مخان مس أويو لا سليت لا بحيتريت العاتي إيجي سلازل دك مستحواتي نقحشرا محازا خن أيفوتي كلك انتلا أريد فلتا تاي مالتي هم بزعا محازيت العلالي من عمري لغن حفك فبلو خال أي معلتاي ناقري واحد قبلاي واحد خال أي معلت ذاك على ذاك عفايو زعل ومخنياتو مطيات صبوينا ياو كلهم كم يقولوا مالتي يخوني بتصبو أنقلون لرئيوني ويوم لا حما منقر الخيتو استكي لا حما أبوتها الخينتن الخيتو لكي مالت مستوعلي أخذ تكون حدث وسي مستوعلة تخوني خا زوي عاركي وسانيو ولا كا سخاتون كو كونن بي أو جيزي خيدة سي أنت تقبري خانا لمتاي مخانو مطياقن صبو يدلايو سلمتاي مخانو جيكاتات حما منقر تهالي خا مستخخال بليولي مزيلكن يا بيتس لفوت يا مزيلكن ميكرتا بزعوا لنا أليكس كن يا ولي أليكسي يا وريخ ممكن سوشيال ميديا تنكراتات بزح نجر ميديا صريحة لعبهم خان لرأينا تنكراتات حاتني أنا بزح جزيناتاتهم بيدي صريحية يو كاستدت لعديكس كعلم اللس يو ناتاتهم بيدي بزح جزي صريحينا يو نا عدي مستمولس كن بالناي بعلي صبوا بدي كم المتأكم يو بعلت من التسفاء مالتي أنا اللي أليكسي يو كتول لي لا تكري مسمت كمون وليدا بسلام تجلا جلا آخر السنة محليفهم قعزونا سرح تدي سوا خم الخدو يو كلهم ريخ ممهم يو تمل الفيديو بيتام بس بعلت إنهم يقولوا لكم مرة أيكليك مرة أمني رجل مرة أيكلي كرتا إن بعد جرهم بعلت إنهم يقولوا لكم زمحاتي صبوا دسلوا الجزايو يو مستو نايتو بصراحة مسلخات لا أردت أمنا من اللي مش جزايو تعمل دسلوا مالتي كوا حلفكم ونس نايتو صريحكم تنكركم يو ناعلتكم جزا هم تتمنى وهم تدليو ونت ناعلتم يوصل نير مجمراسي مستناقر سناعلتم وسيل انت حوكي سكالكين يو جزا خرايو زرزروت عنات اللي كاخل لي بصحينا صح نكو كم لصرحوا بعلت من التصفيق كصرحوا يوم كجزء يوم ناعلتم مالتيو يو تصريح قاد حتى كير كاسين من نجر لي يكبر نجر يلي يسرح نجر يلينا يو صح نكو ناعلتم جزء حيزم واتيم سبرايز قبل جورنا يو فلوت يوم مالتي نا بعلت إنهم يكون مرة نيرجل مرة بزح أي كلي سمعتينا كرت عميت ولا مالتي مشكلة طيب كوي بدي لا صراحة خاتي خمسة أسبوع كاتلا من مقاري كالينا دمت أي سمع لهم لولو هي كرتا أو تتسوع لا مزي نورنا بزح سوكا بيتم بس يكون ما رأتكم يكون إحنا ونكاف سدت ميسنا علنا جزا يفترنا خامنا يكام أليكس سؤال يفترنا لاين وسعد له حواتنا مالتي لذي أمين نوالنا لبيتون يو يوتيوب channel كوتولا لا ولا بزح لا تناقرينا أنا خالي بيتي ستة هو دسيلن لو مالتي منياتو نشتي حفت خاسي مهلاو كندينا تعدلتي مريم نشتي حفت مهلاو بتعمل تعدلتينا يا وريخ ما خم بتنستاون مساني راح هزون قلع أخذ حجزة يو مسايا لنا ببعلتم سقطة تخوها وإنا نرق لنا حزقة أنحنا نريو لقرم عين سوطوتا أنحنا نريو لقرم عين سوطوتا مالتي كوة تثبت نقبر يا يوتيوب channel كوا فلوتيو حفار نقريات مثل نقرجين يا كم تخفت يا تهون دحركي زي مالتي جن يا يوتيوب channel يكتاتلو مخانم يريو مخانم سلال فلتينا لقرم عين سوطوتا
ዋው ለብል ስጦታ ማለት እዩ ያው ከምትዋ በዓልቲ ምልእ ተስፋዬ ንእሽተይ ሓፍትኻ ማለት እንድዕበይ ናይ ቃል ክገልጾ ኣይፈልጢ ብቻ ግን ያው ሪኢኹም ኢኹም ያው ኣብ ጥንስተ ሰዓታ ሕዚ እውን ምሳኣ እያ ዘላና ብቻ ንእሽተይ ሓፍትኻሲ ብምንታይ ትልካዕ ማርያምን ስለዚ ንቤት ስጦታ ክህዋ ክንርኢ ንደሊ ኣለና ማለት እዩ ዝምልከቶም ከዓ ያው ቀኒኹም ክትርእኹም እዚ ፍሉጥ ማለት እዩ ያው ቀረባ መዓልቲ እርግጠኛ ስለልኾንኩ እየ ቀረባ መዓልቲ ያው ሒዞምዋ ክመፁ እዮም ዋው ንብሎ ስጦታ ማለት እዩ ተፀበዩ ክብራን ተኸታተል ቻናሌ ብሩክ ቀዳሚ ሰንበቲ ይግበረልና ያው ቀዳሚ ሰንበቲ ኢልና አልተባረኸ ተቀደሰ ቀዳሚ ሰንበቲ ይግበረልና ያው ናይ ልምዓት መደይ እዚ መስል ነይሩ ክስካዕ እዛ ሰዓት እዚኣ ሓቢርኩም መትሓይል ፀናሕኩም ክቡራት ኣሕዋተይ ብጣዕሚ እየ ለመስግን ብጣዕሚ እየ ልፈትየኩም የቀኒየለይ የኽብረለይ ሕዚ እውን ምብርታዕኩም ኣይፈልየኒ ላይክ ለይገበርኩም ትከታተልኒ ሰብስክራይብ ለይገበርኩም ትከታተልኒ ኣሕዋተይ ላይክ ሰብስክራይብ ለይገበርኩም ኣበራታትዑኒ ያው ናይ ልምዓት መደይ ግን እዚ መስል ነይሩ ብካሊእ ፅቡቅ መደብ ፅቡቅ መደብ ሒዘልኩም ክስካዕ ዝመፅእ ባይ ሰሰናይ ብሩክ ቀዳሚ ሰንበቲ ይግበረልና ቻው ቲንኪ ብጣዕሚ እየ ልፈትየኩም